بالله. اهم حاجه، وتقصيتوا على نقطة واحده، donc ماشي مشكل. اصعب الحدا لاله العروسة هاد العام. شوف معايا الدموع ديال نورا اليوم. من عرفت امي زينه، انا ماما déjà صيفطها العمره، كنت باغا امي زينة تمشي. شكرا ليك، شوفي بكيتيني. سالات رحلة couple تارودانت ياسين ونورا اللي دخلوا الفرحة لقلوبنا، مشاو في صمت. كيفاش وعلاش؟ هادشي اللي غتشوفوا هاد الحلقة. طبعا لاله العروسة ما غتخليكمش تشوفوا بيديكم خاويين، غتديو معكم قصيمه هادشي. شنا هي الاسباب الحقيقية اللي خلات اللجنة انها تقصيهم؟ قصة كاملة بالتفاصيل اللي ما مسموعاش غادي تعرفها دابا معايا. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. الحاجة اللي جينا عليها ديناها. دابا نكونوا واضحين، انا كنشجع ال couple ديال ياسين ونورا من قلبي، وكنت باغيهم يوصلوا لل finale، ولكن الا جينا للمنطق جوج اغلاط في prime واحد راه بزاف. ولكن اهم حاجة اللي داروها وانا كنشجعهم عليها هي انهم اداو العمرة للام ديالهم، وهذا احسن قرار. حاجة مبروك عليك. ودابا غادي ندوز لل couple اللي جا هو الاول في ال prime، اللي هو couple ديال المانيا. المانيا. كتبان ليا تاني القضية فيها شي ماكينة الصابون ولا شي مغرفه. مبروك عليكم الرتبة الاولى. الله يبارك فيك. والبرنامج ايضا كيهديكم هديه زويونه، تلفازه. صحتكم. ايوا بصحتكم التلفازه. ندوزو دابا لل couple رقم 2 واللي هو couple داخله. مشى يعني بحال قلتي حرف مبني على الخلعة. شوفوا معايا نزار كيفاش جا هو الاول في هاد اللعبة، كنشجعو من هنا. تبارك الله عليك السي نزار، راك عجبتيني. وندوزو دابا لل couple ديال كازا واللي جا هو الثاني في هاد اللعبة، اللي قدر يعمر الاناء ديال الماء كامل. صراحة تبارك الله عليه. كبار يا لطيف يا لطيف. برافو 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 برافو. علي امين علي امين، سير خوي الكاس، سير خوي الكاس. عاود عاود شوية عليك. شوية عليك شوية شوية. اللهم صل عليك يا رسول الله. صافي. ولكن راه واحد اللي عجبني في هاد اللعبة راه ما يمكنش هو عماد. شوية هيدك هيدك دغيا. انتم شفتوا البطل ديالنا عماد تبارك الله عليه. دابا غادي ندوزو لل couple اللي خدا المرتبة الثانية واللي كانت باينة الصدمة على وجهه، اللي ما تيقش بانه شاف المرتبة الثانية. ولو انه كيخفق مرة مرة ولكن كيعاود يوقف على رجليه. كنهضر على كتب لي couple في التعليق واش كنتي متاكد ان الداخلة غادي يكونوا هما الرقم 2. مدينة الداخلة ب 22 نقطة. مبروك عليكم. والله الا فرحت ليهم ال couple ديال الداخلة، والله الا هما اللي كيستاهلوا اللقب، وفرحت ليهم بزاف. واللي متفق معايا واللي بحالي يكتبها في التعليق، يكتب ديما الداخلة. وهكا كتسالي القصة ديال تارودان في لاله العروسة. ماشي مشكل، موفقين ان شاء الله في حياتكم. لاله زينة. ودابا جا الدور ديالكم باش تقولوا لي شكون ال couple اللي كتشجعوه في التعاليق من بعد ما تقصى تارودان توفاس. وما تنساش تخلي معاك واحد like ومتابعة. تشوفوا في الحلقة الجاية.